أن هناك من ظلم زوجته ظلما يعني تنأى الجبال عن حمله لهذا الظلم، وكان صليط اللسان وسلط الدنيا عليها منذ أن تزوجها وكبرت، وهي يعني هي كانت تظن أنها على خير، تحفظ كتاب الله، تحفظ يعني أكثر من نصف كتاب الله، أذكار، أوراد، ذكر، صلاة على رسول الله. لكن الحال يزداد سوء مع هذا الزوج حتى يعني عرض كل من حوله عليها لهذه الزوجة. لكن عندما تابت ولزمت الاستغفار، عندما تابت ولزمت الاستغفار، بدأ القصاص من الله على هذا الظالم، بدأ أن شله الله، بدأت شل هذا الرجل، انشل، فما كان منه إلا عينيه تدور، يعني سامحيني، اللسان لا ينطق، اللسان لا ينطق، وهو كأنه يعني عرف إنه جاء الزمن أن يقتص الله منهم. فهمت وين جاء القصاص؟ هي تحفظ كتاب الله، تقريبا نصف كتاب الله، وهي على ذكر وأوراد وكذا وكذا، نزلنا قصتها، وهناك قصص كثيرة جدا. متى يرفع هذا الاحتلال؟ متى يرفع هذا الظلم؟ متى ينتهي هذا العذاب؟ عندما تتوب إلى الله وتمتثل لأوامر الله، لأنه أصلا الله الذي سلطه عليك. عيش حقيقة ودعك من أنك في بلاء، عيش حقيقة يا جماعة.